عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بحكم أنني توصلت ببعض الأسئلة تصب في فحوى تأشيرات دخول إلى أمريكا، سواء تأشيرات الهجرة التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة جرين كارد، ممكن لهم الحصول على الجنسية الأمريكية. وكذلك توصلت بأسئلة من طرف إخوة لديهم تساؤل عن تأشيرات لغير الهجرة التي لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. إذن في كلتا الحالتان سوف نجيب الإخوة والأخوات تلبية لمتطلبات أسئلتهم التي توصلت بها عبر القناة. إذن بالنسبة لتأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد لازم علينا أن نضع في الحسبان بأنه كل فئة أو كل نوع من أنواع تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية يختلف من حيث الإجراءات، المدة المنتظرة، الرسوم التي تؤدى على التأشيرة إلى غير ذلك. إذن نؤكد بأن الولايات المتحدة الأمريكية ليس سهلا وليس صعبا الدخول إليها. متى ممكن أنه يسهل علينا التقديم على فئة من أنواع التأشيرات؟ في حالة أنه تتوفر جميع الشروط والمؤهلات المطلوبة في التأشيرة التي نقدم عليها. ومتى ممكن أنه يصعب علينا الحصول على التأشيرة؟ في حالة أنه لا نتوفر على الشروط والمؤهلات المطلوبة في التأشيرة التي نقدم عليها. أي في كلتا الحالتين أكيد أنواع تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تأخذ مدة منتظرة ليست كالمدة التي تأخذها تأشيرات لغير الهجرة، هذا للتأكيد. ونؤكد كذلك على نقطة مهمة بالنسبة لتأشيرات الهجرة، فئاتها تختلف من حيث قانون كل تأشيرة يأخذ مدة منتظرة. هناك لم شمل الأزواج، ولم شمل الإخوة، ولم شمل الأبناء فوق أو تحت من 21 سنة، لم شمل الوالدين. وهناك تأشيرات أخرى أكيد تدخل في صلب تأشيرات الهجرة. بالنسبة لتأشيرات الهجرة كما وضحت لكم قبل قليل، وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن تأشيرات هجرة إلى أمريكا عبر القناة، ممكن لكم العودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وأكيد أن تأشيرات الهجرة إلى أمريكا تأخذ وقتا منتظرا عكس تأشيرات لغير الهجرة. أكيد ممكن المدة المنتظرة التي تأخذها مثلا التقديم على فيزا سياحة، ممكن المدة أنها لا تطول، وممكن أن المقدم عليها يحصل على هذه التأشيرة في أقرب وقت، ليس بالوقت الطويل الذي ينتظره الذين هم يقدمون على تأشيرات الهجرة. وكذلك نقطة مهمة ضعوا في الحسبان بأنه عندما نقدم على أيها نوع من التأشيرات التي ذكرناها لكم قبل قليل، سواء للهجرة أو لغير الهجرة، فاعلموا أن التقديم يتم في خطوات ومراحل إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم للحصول على موعد والمقابلة بالسفارة أو القنصلية الأمريكية. ففي حالة المقدمون على هذه الأنواع من التأشيرات كما وضحنا قبل قليل تتوفر فيهم الشروط المطلوبة، أكيد سوف يحصلون على التأشيرة بسلام بدون مشكل. أكيد هناك تحري على كل صغيرة وكبيرة تخص ملفات الأشخاص الذين يقدمون على أنواع مختلفة من التأشيرات. وهناك حاليا تشديد من طرف السفارات والقنصليات الأمريكية فيما يتعلق بتأشيرات
الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما عن التأشيرات الأخرى المتعلقة بغير الهجرة، فهذه التأشيرات كذلك ممكن أنه القنصل يأخذ وقتا، يعني لأجل منح أو رفض التأشيرة للمعنيين بها. ونؤكد بأنه أسباب رفض تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي مختلفة، وهناك إخوة ترفض لهم التأشيرة لسبب بسيط، ممكن أنه لا يتوفر ولو على وثيقة يعني واحدة تثبت مثلا بأنه نفرض شخص قدم على فيزا سياحة ولا يتوفر على شهادة عمل تثبت بأنه فعلا هو يعمل بعقد عمل ثابت، ليس بالعمل الغير المستقر. فهذا الشخص إن قدم على فيزا سياحة، أكيد يوم الموعد والمقابلة هذه الوثيقة أو هذه الشهادة، أي شهادة عمل مستقر، في حالة ليست معه في الملف، أكيد سوف ترفض له التأشيرة بدون نقاش. وهذا للتأكيد، وهذا ساري المفعول على جميع التأشيرات لغير الهجرة. مثلا نفرض شخص مقدم على فيزا دراسة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد في حالة أنه لا يتوفر على وثيقة تثبت بأنه سيكفل أكيد مصاريف الدراسة بالولايات المتحدة بنفسه، أكيد هذه الوثيقة سوف تشكل عليه مشكل في عدم الحصول على التأشيرة. في حالة ليست معه سوف تشكل عليه مشكل في عدم الحصول على فيزا دراسة. وهذا ساري المفعول على جميع التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة، لأن الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية يصعب عندما نجد بأنه الشخص المعني بالتأشيرة لا يتوفر ولو على شرط واحد للحصول على تأشيرة باسمها. هذا للتأكيد. لهذا ننصح كل من يريدون التقديم على تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لازم أن تنظروا إلى كل المؤهلات والشروط المطلوبة في الفئة التي أنتم مقدمون عليها، سواء للهجرة أو لغير الهجرة، لأن أنواع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية تختلف من حيث يعني القانون الساري عليها، ولازم أننا نحترم ضوابط هذه الشروط والمؤهلات. هذا إذا أردنا الحصول على فيزا دخول بسلام بدون عرقلة بدون مشكل. أما الذين يقدموا وهم يستهينون وليس لديهم انتباه ولا يلتفتوا إلى ما هو مطلوب منهم، أكيد رغم أنهم سوف يخسروا وقتهم وسوف يجمعوا وثائق وإلى غير ذلك ويؤدوا رسوم التأشيرة، فممكن يوم الموعد والمقابلة بالسفارة والقدسية الأمريكية ينصدموا بالواقع، أي ممكن أنهم لن يتحصلوا على التأشيرة، لأنه لازم علينا أن ندرس الأحداث قبل وقوعها، لازم وضع نقاط على الحروف، ولازم خارطة طريق قبل التقديم على أيها نوع من تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء تأشيرات الهجرة التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، أو التأشيرات لغير الهجرة التي لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة. وسبق أننا وضحنا وأكدنا أنواع تأشيرات الهجرة ولغير الهجرة عبر القناة. ممكن لكم العودة إلى هذه البرامج لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولكي تعرفوا متى ممكن أنكم تقدموا وممكن أنكم إن شاء الله تحصلوا على التأشيرة بنجاح. هذا للتأكيد. إذن بالنسبة للإخوة الذين ينتقلون إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة، فهؤلاء ممكن البعض منهم أنه سوف يحصل على
الفيزا ما بعد هذا الإجراء الإداري، وممكن للبعض الآخر أنهم لن يحصلوا على التأشيرة. وأكيد الإجراء الإداري ينتقل له الشخص يوم الموعد والمقابلة في حالة أنه هناك شكوك تحوم حول الملف الذي يخصه. وكذلك عندما نجد بأنه الشروط والمؤهلات هي يعني ناقصة، أو أنه الوثائق التي تخص الشخص المعني بهذه التأشيرة غير مكتملة، إذا لازم علينا قبل التقديم على أي نوع من تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية ننظر إلى القانون الساري المفعول على كل تأشيرات الدخول إلى أمريكا. هذا إذا أردتم الحصول على الفيزا بنجاح بدون مشكل. ونؤكد بأنه الولايات المتحدة الأمريكية كل من يدخل لها عن طريق التأشيرات المختلفة فاعلموا أن هذا الشخص قبل دخوله إلى أمريكا أكيد سوف يمر من إجراءات صارمة، سواء عند تقديمه على أيها نوع من هذه التأشيرات، وأكيد سوف يمر بإجراءات صارمة يوم الموعد والمقابلة. وليس من هب ودب ممكن أنه يقوم بالتقديم على أيها نوع من تأشيرات الدخول إلى أمريكا، لأن الولايات المتحدة الأمريكية قانونها أكيد فيه تشديد على جميع تأشيرات الدخول سواء للهجرة أو لغير الهجرة عكس الدول الأخرى، وهذا للتأكيد. ونتمنى للجميع مسار موفق لكي تحصلوا على أيها تأشيرة بنجاح بدون عرقلة بدون مشكل. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.